ولكن في الجزء ده انت مش بتيجي تقف لحد مفصل الكتف، انت بتكمل للاخر. التمرين ده لو انت جيت لعبت بالشكل ده اسمه ايه التمرين؟ اسمه كيبل بولوفر. في ناس بتعمله بالدمبل اللي هو كده برضه، لاتس برضه. كيبل بولوفر انت بتمسك الكابل كده وتنزل وتطلع، ولكن عشان تجيب الرينج اوف موشن ارجع لورا شويه، خلي جذعك مايل، روح كده للاخر عشان تبدا خالص من فوق، بعد كده تنزل لتحت. زي بالظبط لما كنا بنقارن ما بين الكيك باك والايه والبوش داون بتاعت التراي، نفس الفكره بالظبط ما بين الكيبل في البول اوفر والدمبل. نص المدى الحركي الاولاني كل ده مش مستفاد بيه، ولو نزلت كده تحمل على ايه؟ على الكتف، لان انت لو طلعت من هنا لهنا هيبقى اسمه ايه؟ شولدر فليكشن، لان ساعتها الوزن عايز ياخدك ينزل هنا تحت، فانت بتاخده وتطلع ايه؟ فوق، فيبقى اتجاه التحليل هيبقى ازاي؟ لفوق، لان وزنك عايز ينزل كده، فاتجاه التحليل لفوق، فساعتها انت كده بتعمل ايه؟ شولدر فليكشن، فكتفك مش شغال. لكن من بعد المدى الحركي ده اللي هو قدام مفصل الكتف بيبدا ان انت التأثير يزيد، ولكن بقى ايه؟ هنا بقى شولدر اكستنشن مش فليكشن. ليه؟ هنا الوزن عايز ياخدك ايه؟ لتحت، فانت بتقاوم وبتطلع لفوق، فالحركه دي من هنا لهنا شولدر اكستنشن. زي بالظبط ايه؟ لما انت تاخد الكيبل ده كده اهو من هنا برضو اهو لهنا. فالفكره كلها ان انت ده بتبدا كده من دمبل من تحت لفوق، وهنا بالكيبل من تحت لفوق. ولكن في الجزء ده انت مش بتيجي تقف لحد مفصل الكتف، انت بتكمل للاخر. فهنا بتستفاد بايه؟ بنص المدى الحركي. هنا مش بتستفاد بنص المدى الحركي.